توفيت سيدة نمساوية إثر تعرضها لهجوم من سمكة قرش خلال سباحتها في مياه خليج سهل حشيش في البحر الأحمر. وقالت صحيفة بريطانية أن القرش قد مزرعها وإحدى ساقي السيدة التي تبلغ من العمر 68 عاما، وكانت تقيم بمصر ومتزوجة من مصري. وتم نقل السيدة إلى مصحة طبية خاصة في مدينة الغردقة القريبة من خليج سهل حشيش لتلقي العلاج، ولكنها ودعت الحياة متأثرة بالصدمة العصبية التي لحقت بها جراء الهجوم. وظهر فيديوهات متداولة على مواقع التواصل الاجتماعي للواقعة، ويظهر الدماء حول الضحية أثناء محاولتها الفرار من السمكة وسط رعب وذهول الأشخاص الموجودين بالشاطئ القريب من الواقعة. واستغرب الأشخاص من عدم وجود فرق إنقاذ للتدخل وحماية السباحين في هذه المواقف.